لو عندك شوية خضار تعالي نعمل الجمال ده كله. ده برجر الخضار، ده جديد وحصري عندي انا بس، ولان الاكلة دي الحقيقة من الابتكار بتاعي، يعني مش هتلاقيها عند اي قناة تانية. اولا برجر اقتصادي نباتي، كله خضار يعني فيتامينات، جميل جدا ومتماسك زي ما انتوا شايفينه. هي نعمله بكذا طريقة، ممكن يتاكل كده لوحده، ممكن كمان عملته للولاد مع الرز البسمتي، وممكن يتاكل في السندوتشات. برجر الخضار جميل جدا نباتي اقتصادي. ده الجزء اللي انا ما حطيتش فيه الكاتشب، حطيت عليه الطماطم. يلا نشوف الطريقة مع بعض، بس ما تنسوش الاشتراك في القناة واللايك والشير. عندي هنا 2 من البطاطس كبار، خدت منهم واحدة وقطعتها وهسلقها، علقت عليها الحلة وهتتسلق. التانية بالمبشرة كده وهبشرها بشر رفيع زي ما انتوا شايفينه كده. بعد ما ببشرها بعصر المية اللي فيها خالص، بصفي المية اللي فيها خالص زي ما انتوا شايفين برضو في الفيديو. عايزة بقدر الامكان ان المية تكون قليلة. بعد كده برضو 3 من الكوسة بغسلهم طبعا، مش بقشرهم. اولا القشرة بتبقى فيها فوائد حلوة، بس نغسلهم كويس. بعد ما بشرتهم كلهم ببتدي بقى اعصره كويس وانزل المية برضو اللي فيه. هجيب كمان بصلاية وهبشرها. البصلة برضو بعصر المية اللي فيها، مش عايزة سوائل خالص، وهقول لكم ليه برضو. بعد ما عصرت البصلاية بالطريقة دي، ببتدي بقى اجهز عندي طاسة واحط معلقتين من الزيت، ممكن نحط زيت زيتون او ممكن زيت عادي. بشوح البصلاية حوالي دقيقة واحدة بس. بعد كده بقى بنزل بالخضار اللي انا قطعته، الكوسة مع البطاطس، وهشوحهم. انا عايزة هنا الخضار يكون مستوي نص سوا. هو ممكن يتعمل على فكرة كده زي ما هو ني كده، بس انا حبيت ان هو يستوي علشان كمان احط له اضافات يخلي طعمه حلو، يكون مستوي واتاكد ان هو مستوي من جوه. ضفت بقى ملح وفلفل بابريكا توم باودر بصل باودر. ضفت كمان بهارات البرجر بتديله ريحة حلوة جدا وطعم جميل. بشوحهم حوالي دقيقتين 3 كده. بعد كده عندي بقى البطاطساية اللي احنا سلقناها، ببتدي اهرسها وبصفيها عشان تبقى عندي ناعمة خالص. اضيف كمان بعد كده شوية من البقدونس. كل دي طبعا حاجات حلوة بتعلي القيمة الغذائية بتاعة الوصفة. وهتكون البطاطساية دي هي مادة الربط، هي والنشا. ممكن نشا وممكن دي، يعني انا ما كانش عندي نشا فحطيت دي. وممكن كمان بنحط كيس من الفيجيتار، بس انا هنا ما تصورش. بعد كده بحط برضو معلقتين من الزيت. احس كده عندي العجينة بتاعة البرجر تكون متماسكة كده. هجيب بقى مكبس البرجر واحط كيسة، ونشوف بقى في الفيديو بالظبط. وهساوي كده احط لغاية ما تتملى خالص. بعد كده بقفل عليها الكيسة وبضغط بالمكبس. بجهز بقى كل الكمية وبحطها في الفريزر حوالي ربع ساعة. بتتماسك شوية، يعني طبعا ما بتجمدش قوي، يعني ربع ساعة مش هتلحق تجمدها، بس بتخليها متماسكة شوية. بعد الربع ساعة ببتدي بقى احط عندي طاسة تيفال مش بتلزق، وبحط نص معلقة او معلقة صغيرة من الزيت، وببتدي اقلب عندي.
شايفينها متماسكة ازاي وجميلة. انا كمان علشان اديها اللون شوية طبعا لان ما فيهاش بيض حطيت البابريكا، ممكن نرش شوية من البابريكا على الوشين بالطريقة دي. البابريكا طبعا حلوة وفيها فوايد كمان، بتدي لون جميل وطعم حلو. وطلعت عندي الكمية هنا 7 من القطع، 4 منهم حطينا عليهم الكاتشب زي ما انتوا شايفينه متماسك وشكله جميل جدا وطعمه بجد خطير. انا عايزه اقول لكم قريب خالص للحمه، مش هقول لكم بقى يعني لحمه عشان ما اضحكش عليكم، لكن هو قريب خالص بطعم الحاجات الطعم اللي احنا بنحطها. وممكن بقى بحط كاتشب، ممكن يتاكل بقى سندوتشات، ممكن يتاكل لوحده، يعني انا اكلته لوحده كده لوحده من غير لا عيش ولا رز لو احنا عاملين دايت. كمان ممكن عملت للولاد رز بسمتي معاه، رز بالكاري. طبعا لو عايزين طريقة الرز البسمتي اكتبولي في الكومنتات وانا هعمله لكم على طول. في جزء تاني بقى ممكن نعمل نحط عليه طماطم، نحط عليه كاتشب، ناكله بقى في سندوتشات البرجر، طالع جميل جدا. وده الرز البسمتي اللي انا عملته للولاد، عجبهم برضو معاه. لو عجبكم بقى الفيديو ما تنسوش الاشتراك في القناة واللايك والشير. باي باي.